السلام عليكم. في هاد la vidéo غنجاوب على جميع الاسئلة اللي متعلقه بال concours ديال la pharmacie، واللي غيصيفط ليا شي سؤال غادي نصيفط ليه هاد la vidéo، لانه كيجوني بزاف ديال الاسئلة تيكون مختلفه، العمار، العدد السنوات ديال القرايه، الشروط، يعني بزاف ديال الاسئلة غادي نجاوبوا عليهم ان شاء الله في هاد la vidéo. تبع معنا la vidéo من الاول حتى الاخر ومرحبا بك معنا. ولا كان عندك حتى انت اي سؤال خليه في les commentaires باش نجاوبك عليه حتى هو في les commentaires نيت. وبالنسبة للطلبة والطالبات اللي باغيين يوجدوا ال concours ديال la pharmacie، فمرحبا بكم في العرض اللي دايرين، العرض اللي بادين فيه الخدمة من دابا حتى النهار اللي غدوزو فيه ال concours ان شاء الله. العرض اللي غيفيدكم بزاف بزاف وباثمنه جد مناسبه. وهذا العرض راه دايرين فيه واحد البرومو وقريبه تسالي. الا كنتي intéressé تواصل معنا دابا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لك اكثر عليه. بالنسبة للاسئلة اللي كنجاوبوا عليها، اولا شحال خاص يكون عندي في ال DEUG؟ شوف، في الاول قبل واحد 5 سنين ولا 6 سنين دابا كان ال concours ديال la pharmacie كيدوزو فقط الناس ديال الرباط، يعني المغرب كامل كيدفع الرباط، واضح؟ كدوز في faculté de médecine pharmacie اللي كاينه في الرباط، والعدد اللي كانوا كيطلبوا عدد اللي قليل، تقريبا واحد 15 واحد. مؤخرا حلات كازا ومن وراها حلات فاس، والرباط ولاو كيطلبوا فيها 32 واحد العام اللي فات اللي طلبوا، وكازا تقريبا 20 وفاس 10. يعني العدد ديال الطلبة تزاد، يعني العدد ديال الناس اللي غيقراو la pharmacie تزاد، وبالتالي ال seuil انخفض. والعام اللي فات كان ال seuil 11.30 تقريبا، 11.30 على ما اعتقد، المهم 11. donc ال seuil كيف ما شفتوا راه طايح بزاف، والاغلبيه اللي جايبين 11، 11 ونص راه مقبولين 100%. بالنسبة للعدد ديال السنوات اللي كتقرا يعني في la pharmacie، فكيف ما كان الدبلوم ديالك فكتقرا 4 سنين من وراها، واضح؟ كتزيد 4 سنين على القراية ديالك. غير هو الشرط راه ضروري يكون عندك bac plus 2 في شي شعبه اللي عندها علاقة ب la biologie، واضح؟ يعني soit SVT U في la fac، soit PCG في l'FST، soit SVT في l'ENS، ولا les SVT يعني في l'ISEF و ainsi de suite. donc هادشي كامل راه مقبول. بالنسبة لل concours، اللي خاصني نعرف فيه انه كيبدا انطلاقا من 7 ديال الصباح، وكيخصك 6 ديال الصباح تكون حدا la fac ديال اللي غدوز فيها ان شاء الله. ال concours كدوزو في ثلاثة ديال الحوايج اساسيين. الحاجة الاولى كاع المودولات، يعني جميع المودولات اللي عندهم علاقة ب la biologie. الحاجة الثانية جميع المودولات اللي عندهم علاقة بال chimie. الحاجة الثالثة جميع المودولات اللي عندهم علاقة بال physique. وايضا اللي خاصني نعرف انه واحد عنده bac plus 2 ب 11 مثلا وتقبل في ال concours، راه يقدر هو ينجح ويقرا الصيدله مقارنة مع واحد اللي عنده ماستر او الدكتوراه وتا هو دوز معاهم ال concours، واضح؟ بالنسبة l'âge راه ما كاين حتى شي اشكال في l'âge. وبالنسبة للباك راه ما خاصوش يكون قدم من 7 سنين في كازا، وبالنسبة للرباط وفاس صراحة ما قلتش، وبالنسبة للرباط تقريبا 3 سنين، 3 سنين تقريبا، لان العام اللي فات كانوا طالبين يعني يكون في 2019 ال minimum ال bac. المنحة والحي الجامعي فراه هادشي كامل داخل، زيادة على انه في العام الرابع او العام الخامس، ما عقلتش الصراحة بالضبط، فراه كتبدا تخلص. وحاجه اخرى اللي خاصك تعرف هو انه راه عندك الحق حتى في الحي الجامعي. واخر حاجة خاصك تعرفها، راه ممكن تخدم مع الدولة ملي تاخذ الدبلوم ديالك، ممكن تخدم في القطاع الخاص، يعني تخدم في شي شركة ولا هذا، وايضا ممكن انك دير pharmacie ديالك.